السلام عليكم كلكم خاوتي. شفتوا واش صرا في السعودية والرياض وجينيفر وكذا من هنايا. يعني انا ما جيتش نمد في رايي عليهم، راك فاهم. انا عجبني الحال، يعني واش داروا عجبني الحال. يعني نحن نقول بن سلمان كي تعاود دير حفلة عرضني نجي نرقص معاكم انا تاني. يعني اليوم اللي ما شافش الحقيقة وما فاقش، غدوه ربي يحاسبك على ما فقتش، ربي يبين لك ربي سبحانه. يعني راك تشوف بعينك. يعني اذا حبيت انت تكذب، ويعني زمان كانوا واحد الناس مخدريننا، راك فاهم. انا اصلا ما فهمتش علاه يقدسوا فيها كاع السعودية، والله ما فهمت. المهم خاوتي، انا شوية مقلق من هاد البشر هذوما. كاين ناس خاوتي جزائريين داروا des vidéos وتكلموا على السعودية وكذا و ça se fait pas وكذا من هنايا، وكيفاش مرا عريانه وارض مقدسة وكذا و et cetera منك على بالك، وراهم العلماء وما تكلموش في هذا الشيء وخاوتنا يموتوا منا منا منا. OK، يعني مدوا رايهم، يعني وتكلموا مدوا رايهم، parce que هذا فعل العالم كاع شافوا والدنيا كاع شافت هذا الفعل هذايا، كل واحد كيف عبر عليه. انا واش نستنى؟ كنت نستنى بلي انه يخرجوا سعوديين هما اللي يدافعوا على بلادهم، يخرج يقول لك هذه بلادنا وكذا وما دخلكمش وكذا منا، وحق صح بلادهم والله ربي يسهل عليهم. عاودوا كاين بوتبريره جزائريين خرجوا يدافعوا على السعودية، يسبوا في الناس اللي هضروا على السعودية. يعني ما فهمتش انا، واش دخلك انت؟ واش الشيته والرفاده هذه؟ واش راح ترجعوها لنا هذه البلاد هذيك؟ واش راح ترجع الناس اللي ما عجبوش الحال يروح لهم، اللي راه بغى يدور الحال عليها يروح يعيش فيها. كاين واحد بوتبريره ولا تشوف فيا انت يحكي لك الفيديو تاعي، قال لهم انتم تحكوا على السعودية وتقولوا جينيفر وكذا من هنايا، وانتم ديوركم مخروبه. دارك انت اللي مخروبه، انت اللي دارك مخروبه، ماناش حنا. تسب فينا انت على جال السعودية، علاه انت سعودي انت؟ كاش ما عطات لك السعودية غير الرفاده والشيته؟ ما فهمتش انا. قدس لي، ما تقدس لي فيها انايا، ما تقدس ليش فيها، ما تقدسها ليش. كل واحد ربي يسهل عليه. انا اليوم فقت الحرب تاع غزة هذه والشيء اللي راهو صاروا اليوم في الرياض. فقت غير كيما جابوا مرا، جابوا مغنيات تسب في الله وتسب في النبي وتسب فيهم كاع، وما تكلمتوش عليهم ومازالكم تدافعوا عليهم، راه يسهل عليهم. نسقسيك انت اللي راك تدافع، انت اليوم راك تدافع على البلاد هذه اللي ما حتستفاد منها والو، انت قاعد غير تحل في فمك برك. Imaginez نتايا راك انت اليوم في غزة، راك نتايا في واسمو في المخيمات تاع غزة، ماتوا والديك، مات مرتك، مات وليدك، ماتوا des bébés، مات الدنيا كاع راهي تموت. يا عجبه كفار وراهم ينصروا في القضية تاع فلسطين. اليهود يا عجب في الامريكان وناضوا وقال لك باللي هذا شيء، الفعل هذايا ما راهوش فعل، راكم تقتلوا في الدراري يا الرب العالي وانتم مسلمين. ما غادكش الحال. نعاود نقول لك النقطة هذه، انت نفرضوا انت يا بوتبرير كامل انت تبرر وتدافع على السعودية، دير روحك انت يا اخي العزيز، انت يا ماتوا والديك وكذا من هنايا، وراك في المخيم هذاك والمجاعه والبرد والشر والصوارخ والدنيا، ومن بعد تشعل انت التليفون تاعك يخرج لك انت تشوف حفلة في الرياض، خاوتك مسلمين يرقصوا ويشطحوا وكذا من هنايا وانتم تموتوا. واش هو رد الفعل تاعك؟ واش هو؟ انا ما نقع هذاك الشيء اللي مارسوه ما نقبلوا حتى في بلاد. خاوتنا في لبنان يموتوا، خاوتنا في السودان يموتوا، خاوتنا في غزة يموتوا، يعني انتم فرحانين. بلد التوحيد، بلد التوحيد، بلد الزمر، بل هما راهم يقتلوا في المسلمين، لا ما على بالكش وتدافعوا عليهم. واش باش نستفادوا منهم حنا؟ انا تعلمت حاجة اليوم، انا تعلمت حاجة، اللي يحب يدير التوحيد يروح يديره في السعودية تاعو. انا تهمني بلادي وتحيا بلادي ونموت على جال بلادي، ونقولها لكم كاع لكم تسمعوا فيا انتوما، ما يغروكمش الناس هذوما يا تحيا بلادك. انا شفنا اليوم في غزة راهم وحدهم يحاربوا، في السودان راهم وحدهم، في لبنان راهم وحدهم. تحيا بلادنا، وانا ما ندافع حتى على بلاد، ندافع على بلادي وندافع على ولاد بلادي. وهذا لو يدافع على السعودية هذا يروح يعيش عندهم، خلاص c'est bon حبسنا. بكري كنتوا تحشونا ونامنوكم وتحكوا لنا ونقولوا كذا، اليوم خلاص يا غدوه ربي يحاسبك على اللي ما فقتش. كتر خير الكافر اللي خدمنا التليفون هذا باش بان الحق، sinon كان ماشي الكافر هذوك راكم تغمضوا لنا في عيوننا. بلد التوحيد والسعودية وكذا، فعل داروا عيان عيان، يديروه في الجزائر عيان عيان، يديروه في السودان عيان عيان، فعل عيان ماهوش وقته. خاوتنا راهم يموتوا، ماهوش وقت الحفلات، وقت الخدمة. قلتوا باللي احنا مسلمين مستضعفين، الله غالب احنا مستضعفين وما نقدروا نديروا والو ورانا حاصلين وما خدمناش وما درناش. في الحفلات نرقصوا، نجيبوا العاهرات يشطحونا، هذا واش يعرفوا يديروا المسلمين. الاف الملايين ضربوهم باه الشطيح، باه نخدموا بلادنا ونطوروا بلادنا ونخترعوا ونديروا السلاح ونديروا الدنيا باش غدوه نوقفوا. لا لا، مستضعفين، احنا مستضعفين، احنا يخدموا لمصالحهم. انا نوصي خاوتي لازم نخدموا بلادنا، ولا بتسمعوا فيا السلطات هذو، ما تسمع فيا الدولة هذه. C'est bon، لازم نخدموا بلادنا، لازم نوقفوا بلادنا، لازم نخدموا السلاح، لازم نخدموا الطيارات، نخدموا الدنيا. لازم بلادك ما تزيد تدافع حتى على بلاد. انا واحد من الناس ندافع على بلادي وندافع على ولد بلادي، وتحيا الجزائر وتحيا الجزائر، ويسقطوا كل البلدان وتسقط السعودية ديالك مقدسها نتايا.